السلام عليكم ورحمة الله. لي زامي الأوفياء ديال لاشين علوم التربية والديداكتيك. إذا من بعد واحد السلسلة اللي بديناها ديال التصحيح، اللي شفنا فيها الكوريكسيون ديال السيونس والمات والعربية، بخصوص يعني الامتحان ديال السنة الماضية بريمير. ان شاء الله في هاد الحلقة غنشوفو يعني اللغة الفرنسية تصحيح، ونشوفو لي كيستيون اللي كانت واللي تطرحات في هذا الموضوع. اذا وكيف يعني خدمنا في الحلقات اللي فاتوا، فكنحاولوا اننا يعني نسرعوا ربحا للوقت، وباش ما نطولوش بزاف، لان خصوصا المواد ديال الفرنسيه والعربيه كانوا شويه يعني طوال بزاف. كيف كتشوفوا عندنا 15 باج غير في الكي سي ام بوحدو. ذلك اللغه الفرنسيه العام الفايت يعني كانت كثيره من ناحيه لي كيستيون ديال كوشي، بينما الديداكتيك ما كانش فيه بزاف. كنظن 4 كيستيون اللي كانت، وكانت يعني في بين المتناول والمتوسط. اذا على بركه الله نبداو. دونك هذا هو لو تكست اللي كان السنه الماضيه. البارتيه الاولى على 15 بوان. هذا هو لو تكست. حاول تكون ليماج كلير. سي سا لو تكست. دونك هادي هي الكيستيون ديال الكي سي ام، وراه تلاحظوا بلا داير لكم واحد لا غومارك هنايا ديال ان هاد لي كيستيون ديال الكي سي ام بحال العربيه يعني كتقبل غير جواب واحد. هي يعني كانت كثيره صراحه هاد لي كيستيون. كاينه اللي فيها لي كيستيون ديال الكومبريهنسيون، كاينه ديال لا لونغ. فكانت لي كيستيون على الشكل التالي: لو تيب اكسيتيرا. هادي لي كيستيون ديال الكومبريهنسيون غنحاول ندوزها بشويه باش تكون ليماج واضحه. Quatrième question. Donc, il y a des questions. Huit et 9. et 10. نحاول ندوز غير شوية باش تكون الصورة يعني كلير. question numéro 12 et 13. دونك كيف قلت انه تحاول تخدم هاد لي كيستيون دي زيكزارسيس، ومن بعد يعني تشوف لي ريبونس. دونك سالاو هنايا لي كيستيون ديال الكومبريهنسيون، وبداو يعني ديال لا لونغ. هي هادي باش تكون ليماج واضحة. هي كانت شوية طويلة، ولكن يعني اللي مراجع لو صون ديالو اكيد انه غادي يجاوب. وكيف كنت قلت انه يعني الدروس، بالنسبة للدروس اللي محددة، فهي عندك دروس كاملين ديال البريمير، وعندنا حتى الدروس ديال يعني الكوليج، وحتى ديال الليسي. هنا غادي تلقاو لي كيستيون ديال مثلا لي فيغور دو ستيل وغيرها.
واللي هي دروس يعني خاص الإنسان يراجعها. فوالا وصلنا ل 23. vingt-cinq, 26 et 27. كيف كتشوفوا شوية الفرنسية طويلة سيرتو في الكي سي ام، ولكن ديداكتيك كيف ما قلت لكم بلي ما كانش بزاف فيها. اذا هنا كتسالي لي كيسيون ديال لا لونغ. وغنلقاو هنا البرودكسيون كري اللي فيها يعني كومبليتي يعني لو تكست، وفيها الكلاسمون ديال يعني لي فراز. شوفوا دونك هادي اخر ورقة واخر تمرين هو 33 نيت. لأنه كيف قلت هاد لي كيستيون كتحتاج أن الإنسان يراجع ضروري الدروس ديالو على 15 بوان. غنشوفو يعني لي ريبونس اللي حاطة الوزارة ديال لا كومبريونسيون، فهي كاينة على 4.5، وهي يعني الأجوبة كالتالي: l'argumentative etc. Then c'est ça les questions de compréhension. بالنسبة la langue, c'est ça les réponses. نكملو les réponses ديال la langue. 21 et بالنسبة لا برودكسيون، إذا اللي خدمهم وبغى يرجع للتصحيح فيوقف الفيديو باش يعني ياخد كامل الراحة ديالو. بالنسبة لا برودكسيون هذا هو لي ريبونس اللي حاطين. إذا الآن سنمر دوزيام بارتي ديال الديداكتيك تاهي على 15 بوان. وكيف قلت لكم سابقا أن العربية والفرنسية طالع المعامل ديالهم، يعني إلا جينا نشوفوهم أن العربية يعني على 30، فرنسي تا هو 30 هي 60، بينما العلوم على 10 70، والرياضيات على 10 هي 80. إذن المواد ديال اللغات طالعين في المعامل، ولازم يعني الإنسان يركز معهم مزيان. هذا في الحالة فاش تحيدات علوم التربية. أما فاش كترجع علوم التربية فراه كيرجع كلشي معامل جوج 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 جوج، يعني باش يوليو 8. يعني كترجع علوم التربية باش تحيد هذيك الأفضلية للعربية والفرنسية، وكتولي المواد كلها معادلة نفسها. نعم، إذن شوفوا الدوزيام بارتي ديال ديداكتيك. إذن en quatrième année de l'enseignement primaire, l'étude de
présent de l'impératif. إذن هاد السيبور اللي كانوا عطاو هاد السنة واللي يعني حتى هاد السنوات الأخيرة ما جاش الكونجيغيزون حتى لهاد يعني السنة الماضية. Donc نكملو présent de l'impératif, du verbe usuel de troisième groupe est programmé en conjugaison dans les semaines 3 et 4 de la cinquième unité, intitulée Les rois la forêt. Voici السيبور اللي يعني قدموا ليك. دونك كيف كنعرفوا ان يعني طبيعة الديداكتيك لازم يعطيوك يعني واحد السيبور وهما حددوا ليك يعني النيفو سكولير اللي هو الكاتخيام اني. حددوا ليك يعني الموضوع اللي هو البريزون دو لامبيراتيف، l'intitulé اللي هو لا فوري، l'unité اللي هي يعني cinquième unité. إذن فهما قاموا بمجموعة من الأمور باش يوضحوا لك وتكون حتى لي كيستيون اللي غادي تحط تراعي فيها يعني النيفو ديال هادوك لي زابرونون. دونك هذا هو السيبور. جاو لي كيستيون à partir de سيبور élaborer يعني واحد لافيش pédagogique pour cette activité de conjugaison selon يعني les conseils suivants. يعني انطلاقا من هذا السيبور هذا اللي عطاو غادي تإلابوري دير واحد لافيش واحد الجدادة اللي غتكون على الكونجيغيزون. دونك ترد البال ماشي لا ليكتور ولا الكونجيغيزون، واللي غتطرق فيها لهاد الامور اللي غادي يعطيوك، اللي غتحترم هاد لي كيستيون اللي غادي يجيو الان. اذا فلازم تقرا السيبور مزيان ثم يعني تبدا في لي كيستيون كانوا يعني سامبل. في السؤال الأول على l'objectif d'apprentissage عطيه يعني l'objectif واحد الهدف على هاد يعني اللي غتحققو من هاد النشاط اللي عطيناك يعني أنك تقوم بالتخطيط لهاد النشاط باش تبلانيفيه. دير لينا واحد l'objectif ثم مونسيوني لا ديغي أو لي نومبر ديال لي سيونس. وحنا يعني غادي نشوفو كاع غادي نشتغل بواحد الطريقة أنني مع لي كيستيون يعني نقدم نيت لي ريبونس وفي النهاية نعطي صورة شاملة. إذن ف هي لا ريبونس d'un objectif d'apprentissage. Conjuguer les verbes usuels de troisième groupe au présent de l'impératif. إذن أنه يتمكن من أنه يصرف ليا يعني لي فيرب usuel de troisième groupe في البريزون د لامبيراتيف. ها انت استخرجتي لوبجيكتيف بالنسبه لا ديغي ولي نومبر د سيونس. عندنا يعني 60 دقيقه فيها يعني كتقسم كيف كنعرفوا 30 مينوت في واحد لا سومين ولا سومين الثانيه كنديروا فيها 30 مينوت ثانيه. اذا هي هذيك كيف قال لك هويا هنايا. نرجعوا لهاد سيبور اللي عطاونا dans les semaines 3 et 4. دونك هنايا في لا ريبونس هو الا درتي يعني 30 فوا 2 راه صحيحه، وممكن انك دير هاد الطريقه سومين يعني 3 فيها السيونس الاولى اللي هي 30 مينوت و سومين 4 فيها السيونس الثانيه 30 مينوت. Sur la question 3, sachant que l'activité en question se déroule en 4 étapes méthodologiques, coucheront et complémentaires
indiquer ces étapes et proposer en fonction de leur objectif. Un questionnement pour les étapes et de 4 questions au moins pour chacun de ces 2 étapes, un exercice pour chacun des étapes 3 et 4 كيف كنعرفوا. وهنا هما كيذكروك انه كيقولك انه كيف كتعرف ان يعني في الخطوات لي زيتاب اللي عندنا بالنسبه للديداكتيك الفرنسي عندنا 4. عندنا لوبسيرفاسيون، عندنا لا كومبريهنسيون، عندنا لابليكاسيون و ليفالياسيون اي سوتيان. يعني هادو هما لي زيتاب اللي عندنا بالنسبه للفرنسيه. فهما يعني هنا في هذا السؤال جمعوا لك، راه ماشي غير هاد الورقه اللي يعني عطا، انا غادي نوضح لكم لان هنا غادي تقوم بواحد لافيش. هنا راه عطاوك واحد الورقه خاويه، ها هي يعني ورقه كامله، صفحه كامله خاويه باش انك تيلابوري فيها لافيش ديالك. نقد الصوره. دونك هنا المطلوب هو انك في لي زيتاب الاولين، يعني ليطاب الاولى والثانيه، غدير 4 كيسيون على السيبور اللي عندك في ليطاب الاولى وفي ليطاب الثانيه. هما ما سماوليكش لي زيتاب باش انت تقول لهم ليطاب الاولى هي لوبسيرفاسيون اي ديكوفيرت وغتعطيه ليها 4 كيسيون. ليطاب الثانيه هي لا كومبريهنسيون وغتعطيه ليها حتى هي 4 كيسيون. صافي. ثم غتجي ليطاب الثالثه والرابعه. الثالثه والرابعه غتعطي دي زيكزارسيس. صافي. ان اكزارسيس بور شاكان دي زيتاب. عطي غير تمرين واحد في كل ايطاب، يعني تمرين واحد فقط. اذا غنشوفوا ليكزومبل اللي كانوا اللي داروا هما، كتبقى لي كيسيون يعني كل واحد يدير لي كيسيون. هذا هنا توجيه دايرينو المصحح على حساب لي نوت انه خصو يستوفي يعني هذوك خصو يدير 4 كيسيون او موان كيف قالوا. اذا ها هما لي زيتاب. اذا دير بحال هكايا غير جدول عادي نطابلو هكايا سامبل. صافي غادي دير فيه لي زيكزامبل يعني دو كيسيون اي ديكزارسيس، حيتاش قال لك عطيني لي زيكزارسيس في لي زيتاب الاولين الاولى والثانيه ولي زيكزارسيس بالنسبه ليطاب الثالثه والرابعه. صافي. وكدير لي زيتاب ميثودولوجيك. هنا عندنا اوبسيرفاسيون اي ديكوفيرت، لا كومبريهنسيون اي لا كونسيبتواليزاسيون، l'application. إذا l'application et transfert. ثم عندنا l'évaluation et soutien. إذا هادي بعد النماذج هما تلقاو دايرو بزاف ديال لي كيسيون كي بارل دون لا بروميير روبريك دو ميكرو ديالوغ يا كي اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هادي دي كيسيون اللي غدير يعني تحاول دير واحد 4 كيسيون على لوبسيرفاسيون اي ديكوفيرت. تعطي دي كيسيون ممكن يعني تعطي على داك الديالوغ، ممكن تدخل يعني حتى على انك الا بغيتي تزيد بوغ زعما دي زيماج ولا راه بوسيبل. كاين هاد لا بوسيبيليتي لان دايرين هنا واحد 3 نقط ديال الحذف. يعني لي كيسيون ديال لوبسيرفاسيون راه هكايا كتكون. ثم لي كيسيون ديال لا كومبريهنسيون باش يعني تيفاليي داك الفهم ديال لابرونون. واكيد هنا راه ما كنتحدثوش على يعني لافيش ديال لا ليكتور. اذا لي كيسيون اللي خصها تكون على الكونجيغيزون، على لا كونجيغيزون. اذا سي سا دي زيكزامبل ديال لا كومبريهنسيون et la conceptualisation. وعندنا هنا واحد ليكزيرسيس. اذا في ليطاب الثالثه والرابعه قالك عطينا دي زيكزيرسيس واحد. دونك مثلا كونجيغي لي فيرب ميزون انتر بارونتيز او بريزون دو لامبيراتيف، تعطيهم باش يكونجيغيو مثلا هاد لي فيرب اكيد في البريزون دو لامبيراتيف اللي محدد عندك.
ممكن تعطي لا كونجيغيزون هكاك سامبل، ولا تعطيها في دي فراز مثلا كوم سا faire aller mettre etc etc. l'évaluation et soutien يدير فيه واحد ليكزيرسيس ديال كونجيغي لي فيرب مثلا، ودير فيه الطابلو مثلا، يعني غير كتنوع في هذاك يعني في لي كيستيون، اما ما كاينش اختلاف كبير، وتعطيهم دي فيرب بحال الي دير فينير باش يكونجيغوهم. وهنا راه دايرين يعني نقط ديال الحذف، يعني لي فيرب اللي جبتي يكونوا غير في troisième جروب. فالطبيعة ديال الكيستيون اللي باغي تحط كتبقى يعني صحيحة مادام يعني ما خرجتيش على السوجي. إذا هذا هو بالنسبة لافيش هكا خصها تكون. Question numéro 4 didactique. Formuler la règle de conjugaison à faire, lire et entendu par les élèves. هنا المطلوب هو أنك يعني توصل مع لي زابخونون ديالك لا ريغل، قاعدة تستنتجو توصلو لا ريغل. وكيف قلنا هادي كتحتاج يعني ضروري باش تكون مراجع الدروس ديالك، هادي الريبونس اللي حاطين يعني هما، واللي كتعلق يعني بالبريزون دو لامبيراتيف. كتبقى الصياغة ديالها كل واحد كيفاش الطريقة اللي غيصيغها. فقط مراجعة الدرس أكيد أنها غتمنحك يعني الجواب. إلا ما رجعتيش الدرس أكيد أنك ما غاديش تمكن من الجواب على هذا السؤال اللي متعلق بالمعرفة. فشفنا أن لي كيستيون اللي قبل تقدر تجاوب عليهم وتجاوب عليهم إلا بريباريتي ديداكتيك، بينما يعني هذا السؤال فتيحتاج أنك تكون راجعتي البريزون دو لامبيراتيف. Dernière question didactique. Lors de l'évaluation de cette activité de conjugaison, vous constatez que les étapes éprouvent des difficultés à conjuguer le verbe aller au présent de l'impératif. Montrez comment vous procéder pour remédier à ces difficultés. دونك هذه هي الكيستيون الاخرى اللي كتقول على ان اثناء خلال مرحله يعني هذيك المرحله ديال التقويم اللي درتي تبين ليك يعني ان المتعلمين يعني عندهم لقاو صعوبات باش يكونجيغيو لو فيرب الي في البريزون دو لامبيراتيف. دونك اقترح واحد الميثود، واحد لا بروسيدور باش تعالج، باش تغوميدي هاد الصعوبات اللي يعني لقيتي. فاللي اساسي هنا هو انك دير له كيفاش غتعالج لا غوميدياسيون اللي غتعتمد هنا. دونك باش ما نطولوش هادي الريبونس اللي مقترحين، وهذا فقط سي ان اكزومبل حاطين هنا. Donc, procéder au rappel de la conjugaison du verbe aller au présent de l'indicatif en utilisant les ardoises. Écrire au tableau la conjugaison du verbe aller au présent de l'indicatif et la deuxième personne du singulier à la première personne du pluriel et à la deuxième personne de pluriel. Écrire au tableau la conjugaison du verbe aller au présent de l'impératif, etc. etc. إذن تستعمل لي زاردواز، التصريفات ديال لو فيرب aller يعني يكون مكتوب عنده في لو طابلو، ويعني يكتبهم وتبدا القراءة ديالهم إلى غير ذلك. فهذه مجموعة من
الأمور اللي ممكن يعني تاخدوها بعين الاعتبار، وكتبقى يعني طرق الطريقة باش غادي تغوميدي هاد لي ديفيكولتي حسب يعني كل واحد. هذا فقط اكزومبل، يعني كل ما قربتي للجواب أكيد أن يعني المصحح يعتبر لك الجواب صحيح. إذا هذا فقط اكزومبل اللي حاطين، ما كيعنيش أنك إلا ما درتيش هاد الجواب اكزاكت راه الجواب ديالك خطأ. لا، يعني راه غير تقرب وتعبر على أنك الطريقة باش غتعالج نتا، أكيد أن الجواب ديالك سيعتبر صحيح. إذا إلى هنا يعني نكونوا سالينا هذا النموذج بخصوص يعني ديداكتيك اللغة الفرنسية. أنا نوضح لكم التصحيح مزيان باش ترجعوا ليه. إذا بالنسبة للديداكتيك هي لا كوريكسيون، سي سا لا كوريكسيون. يعني ما كانتش أسئلة كتيرة بزاف، يعني دائما الإنسان يبقى يعطي الأمور ملخصة، محاولش يكتر عليه. إلى هنا تنتهي الحلقة. قادم الأيام إن شاء الله الرحمن الرحيم غندخلو يعني في ديداكتيك المواد أيضا، وغنشوفو مجموعة من المستجدات اللي من بينها يعني بعض الأمور اللي ظهرت في اللغة الفرنسية غنشير ليها في حلقات قادمة بإذن الله. إذا نتمنى التوفيق للجميع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.